لطفي الباشا، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، مرحبا بكل المستمعين الاذاعة الوطنيه. نحبوا نعرفوك اكثر، شكون لطفي؟ والله لطفي باشا منشط مسرحي، متطوع، منشط مدني في المحمديه. الحمد لله، معناها كي نسمع حاجة هكايا فيها لمه، عندي صغيرات ماذا بي ديما يكونوا ملمومين في البلايص الكل. مرحبا بك سي لطفي. عايش. المحمدية ما شاء الله يعني مدينة تعج بالطاقات. والله الحمد لله، المحمدية ممكن في كل ال domaine ات، في كل اي مجال من المحمدية ما شاء الله تلقى. surtout في قطاع التمثيل ما شاء الله، عندكم جعفر القاسمي، نصيب برهومي، حمده. في المسرح. يحيى plutôt. يحيى الفادي. فادي. وهذاك اش خلاني جبت معايا ثلاثة ممثلين معايا. وليدات صغار محلاهم، ولادك يعني ولادك. وليداتي يعني. وليدات. وافتخر بهم وفرحان بهم برشا. لانك انت زاد اللي وقتها شيء ما عرفتني بيك، انت خطاط بالدرجة الاولى يعني في عالم. نعمل خط عربي. خط عربي. وحبينا ربما حبينا نعمل ورشه على الهواء يعني مباشره، ان شاء الله فرصة اخرى إن شاء الله. المسرح اغلب. المسرح اغلب. حضرتوا لنا مشهد تمثيلي. حضروا الوليدات، حضروا وحدهم مشهد تمثيلي هكا نتاع دقيقتين شيخين عليه. عرفنا بهم الاولاد قبل كل شيء. اسامة شريط. اهلا بسي اسامه، اهلا وسهلا. القراية في اي مستوى؟ اقرب شوية الميكرو. troisième lettres. lettres. troisième lettres. لاباس القراية؟ الحمد لله لاباس، نحاولوا نوفقوا بين المسرح والقرايه. والقرايه بالطبيعة هذيك اهم حاجه. بالطبيعة القراية اهم حاجه. قداش عمرك توا؟ 18 سنه. ما شاء الله. عايش. يعني عام جاي بكالوريا باذن الله. ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقك ولدي. وكل بنوتك. براءة بن حسين. اهلا اهلا، مرحبا. براءة سي معز عملوا ثلاث احسن ممثلة. وهي كلها براءة ما شاء الله. عملوا ثلاث احسن ممثلة في المهرجان الجهوي للمسرح بلاد بن عروس. تبارك الله على بنتي. براءة، شنو احوالك؟ الحمد لله. القراية شنو امور؟ الحمد لله لاباس. فانا مستوى توا؟ sixième. ايوه، شنو امور؟ لاباس الحمد لله. وراكم غادي قاتل ماهيش عاقلة، صحيحة الحكاية في الدار ولا؟ شوي شوي. عندك خواتك؟ اه. اساميهم؟ عندي خو واحد اسمه ابراهيم، السنة bac info. تتعاركت ولا لا؟ بالطبيعة. حلو بالطبيعة، يعني تأكد هذا، يعني تصور اخوات ما يتعاركوش، حاجة ماهيش صحية، ماهيش ظاهرة صحية. والبنوتة اللي بجنبك؟ اسمي راني محمودي، troisième technique نقرا وعمري 18. القراية ماشية امورها؟ باز. باز اللعب لا، surtout استاذكم سي لطفي ظالم مع القراية، ما فماش لعب. اسالهم. كيما الرياضيين، فما مدربين يقول لك انا كي نشوف النتائج ما يشبه نقولوا ما عادش تجي ال sport، يعني نحب النتائج قبل كل شيء. نحن ربي في نحاولوا نكونوا صادقين. ويوفق مع ربي، لازم يوفق بين موهبته وغرامه وبين قرايته اللي هي اليوم الشهادة احسن سلاح تتسلح به في حياتك، الشهادة العلمية احسن سلاح. ديما قبيلة انا براء نحكي، قلت لها ماما، قالت لي نحب نطلع، اي قلت لها صحيت كذا وكذا، المسرح كهواية عايش بنت. مسرح غرام، غدوه تحب تكمل مرحبا بك، انت هذاك اختيارك يعني. بالضبط. طبعا اعطيني قرايتهم من يوصلوا يفهم. نبداو مسرح ونعملوا مشهدنا التمثيلي. اي حضروا الاولاد وحدهم، حضروا حكاية وحدهم من ذول فات. سي لطفي الباشا عليها حاجة تمشي في ال thème تاعنا. هما هي كيف جاي في جو، هم حضروها. ذكرنا فيها اساميهم الاولاد. اسامة شرايط، براء بن حسين، رنا محمود. مرحبا بكم، يلا تفضل. شرايط توزر؟ لا لا، من سليانه. سليانه، تشرفوا بك. عايشك. ماما ماما، بابا جاي. الله يعينك يا سي رب. عايشك يا خديجة. باباتي، في بالك ماما باش تقطر الزهر؟ باهي، فكرة ممتازة. شفت أفكار مرتك سي رجب؟ اي، شنو أفكار؟ كيفاش تقطر الزهر هو؟ ساهل برشا، ناخذو النوار ونخلوه يغلي في القطار ونحطو الماء. بنتي الغالية، هاك باش تشوف ماما كيفاش تعمل وتو كل شيء على عينك. باهي. اي سي رجب، راهو باش تشري لي النوار اللي باش نقطروه من الزغواء. قل لي وين بالضبط، اتو نمشي انا وبراء بالكرهبة ونشروه. واو، باش نعمل تحويسه انا بابا. ولازم تاخونا كالفيشكا البلارة ذيك والغلاف الصوف نتاعها. وين باش نلقاها انا الفيشكا وبالغلاف الصوف؟ وعلاش الصوف بالذات؟ تي ما شفناه بابا في المعرض الصناعات التقليدية بالكرم. باهي، نهز بنتي ونمشي. وفما حاجة أخرى. إن شاء الله خير. الغاز باش نحطو تحت القطار. يا أخي ما عندنا غاز وتكلف لي باك الحسب. اي بابا، لازمنا غاز صغير يبدا عنده 3 ساقين حديد كيف اللي جابوا الطباخ في ملك خالتي آمنة. وبطبيعة باش تمشي تجيب ماما تحضر معانا، نحب نعمل برشا جو شيخة في الدار. نطلع نجيب امك من تطاوين. مسكينه عليها نتعبوا فيها مراة مسكينه، ها مراة كبيرة هكاكا. ولا تعرفش كيفاش نقصد نعاود نروح بها بالطبيعة. اي بابا نحبك تجيب امي يامي بحذانا. باهي دلل بنيتي، قداش عندي من براءة انا؟ مازلت حاجة صغيرة. شنو هو زاد؟ امرأة باش تعاوني في الحوصه. يا اخي فيه تقطير الزهر هذاي؟ اي بابا لازم امرأة تعاون ماما، هي تتلهى بالفطور والدار وماما تقطر الزهر. شنو هو براءة تو؟ مام بابا نجيب امرأة تعاون امك. ربي يخليك لينا يا سير جاب. ميسالش، المهم نعمل شوية زهر دياري باش كيف نعمل قهوة عربي نحط فيها نكتة ولا زوز. سير جاب حاجة اخرى بالله. شنو هو زاد؟ لازم تشري لي قطار تعمل مليون هكاكا، حاجة صغيرة حاجة صغيرة. معناها انا على نكتة زهر في القهوة يصير فيا هكا؟ يلا نقول لك حاجة، بطلت القهوة ذي وما عادش نشربها مليون. مام بابا غدوه نهز بيتي ونشرو حاضر. فكرة باهيه الحق بصراحة، حاضر والله فكرة باهيه. ايا باهي كي اقتنعت الحمد لله. يا راو انا مقتنعة راو، اما شنو؟ شو نشرو الزهر حاضر، اما نقطروا العطرشيه برا عاد. برافو برافو. نص سي لطفي خدمتك هذه حضروها وحدهم، قعدوا في دار الشباب الصباح كتبوها تك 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 حضروها يعطيهم الصحة. برافو برافو. يعني الرسالة انه اليوم عاداتنا وتقاليدنا صحيح ولات ربما فما ناس تتكلف شوية، لكن انك تحضر حاجتك بامكانياتك انت الشخصية مهمة. وكنا نعرفوا مثلا ولاية نابل عاصمة الزهر والتقطير، وقداش اجواء كما كنا نحكيو، يعني فرحه تتلم العائلة كما كانت العوله قبل وكل الجو هذاك. تولي لمه مهم برشا. بالحق تبارك الله عليها براء كلكم ما شاء الله، يعني اما هي حيه ناشطة. شفت احسن ممثلة؟ ناشطة احسن ممثلة احسن. لا وبوها خويا ماذا بيك، ماذا بينا منهم برشا رجال هذوما يقول ايه. او سي عبد الرحمن كيف ما يقولش لا.